بهالقسم هيدا رح منشوف كيف نقدر نعمل حساب مساحات لعقارات أو أي شكل منريده. طبعا بدها تكون النقاط مرصودة أو مخزنة بالذاكرة الداخلية. تنقدر نحدد النقاط رح منروح أولا على Edit، من بعدها على Point List، نعمل Add إذا لائحة نقاط منا موجودة. تنعتبر lot 151، العقار 151 اسم اللائحة. النقاط رح نختارها بال code، string، radius، أي أو من الخارطة، أي طريقة نحن بنرتاح لها. رح اختارها من اللائحة هون، رح بختار نقطة رقم 4، 204 عفوا، 205 و206. فينا نختار العدد اللي نحن بنريده. رح اختار 3 نقاط بس، فشوفوا شكلهم كيف هو. رح بقول له okay، ومن بعدها رح منسكر هالمربع، بنروح على COGO، على area يعني مساحة، بنحدد أي point list، أي لائحة نقاط. رح بختار العقار 151، فهيدا الشكل. رح منقول له عمول الحسابات، وهيك حسب كم متر. طبعا أرقام كتير كبيرة هون، 468 ألف متر مربع، لأنه الإحداثيات طبعا النقاط اللي مدخلها أنا منا كتير واقعية. فينا نشوف على الخريطة كمان شكل العقار أو الشكل اللي عم بحسب مساحته.